مريض مريض؟ إيه، صار لي بعد 4 أشهر. صحة والعافية. أداوم ماكو. صحة والعافية، صحة والعافية. شو يعاني الحج؟ هاي العلاج مالته؟ علاج مالته يعاني من التهابات بالكبد. التهابات بالكبد. تشمع عنده. تشمع؟ اي. حصو بالمرارة. حصو وتشمع. يعني حج. هواي بيه مو اشياء. هو ما يسمعنا مو ما يسمع؟ من مواليد 25 يعني. الله يعطيه الصحة. سنة عمره. الله يعطيك الصحة والعافية ابوي. يعطيك الصحة والعافية. هسه من الجوع. الله يساعدك، الله يساعدك. يعطوني الزاد ما اريده. ما تاكل زاد؟ ما تشتهي؟ يعني يجي على الزاد ابد؟ ما يحب. ها ابوي لا تبكي، لا تبكي ابوي، لا تبكي. هذا برنامج يسولفون وياك عجيب. الله يعطيك الصحة والعافية، رب العالمين موجود. الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر.